أهلا بيكم سنة تالتة إعدادي. النهاردة هنحل مع بعض أسئلة التميز لدرس الحملة الفرنسية على مصر. يلا بينا نحل أسئلة اختر. أول سؤال معانا: ربط الوالي العثماني مصيره بمصير المماليك بعد معركة نقط أبيقير البرية، إمبابة، شبرخيت، أبيقير البحرية. هقولك هي الإجابة هتكون بعد معركة إمبابة. هو دلوقتي ايه اللي حصل بعد معركة إمبابة؟ هقولك من ضمن نتائجها هزيمة المماليك وفرار كل من مراد بك إلى الصعيد وإبراهيم بك ومعه الوالي العثماني إلى الشام. يبقى كده الإجابة هتكون بعد معركة إمبابة. السؤال رقم 2: حدث فراغ سياسي في حكم مصر بعد معركة نقط شبرخيت، أبيقير البرية، أبيقير البحرية، إمبابة. الإجابة برضه هتكون بعد معركة إمبابة. بعد معركة إمبابة لما الوالي العثماني ساب مصر وراح الشام، فكده مفيش حد تبع العثمانيين بيحكم مصر، وبالتالي حدوث فراغ سياسي بعد معركة إمبابة. السؤال رقم 3: تخلى نابليون عن تعهداته مع علماء الأزهر بعد دخوله للقاهرة، كان سببا في ثورة القاهرة الأولى، مقاومة أهالي الصعيد، ثورة القاهرة الثانية، تحالف المماليك مع العثمانيين. طبعا ده كان سبب في ثورة القاهرة الأولى، لأن كان من ضمن التعهدات مع علماء الأزهر أن نابليون بونابرت يحافظ على الأموال والأرواح، ولكن قام نابليون بفرض الضرائب الفادحة على المصريين، فالإجابة هتكون ثورة القاهرة الأولى. السؤال رقم 4: التقت القوات الفرنسية مع العثمانيين للمرة الثالثة بعد فشل اتفاقية العريش، ولا أثناء حصار عكا، ولا في معركة أبيقير البحرية، ولا في معركة أبيقير البرية؟ بص كده معايا، بعد فشل اتفاقية العريش ده كان في عهد كليبر، والجيش الفرنسي لما هجم على الجيش العثماني رجع الجيش متقهقر. أما أثناء حصار عكا ده كان لما خرج نابليون بحملة على الشام 1799. أما بقى في معركة أبيقير البحرية ما كانش فيه أصلا التقاء بين الجيوش العثمانية والجيوش الفرنسية. في معركة أبيقير البرية التقت القوات الفرنسية مع الأسطول العثماني، كان بعد عودة نابليون من الشام. يبقى المرة الأولى أثناء حصار عكا، والمرة الثانية في معركة أبيقير البرية، والمرة الثالثة بعد فشل اتفاقية العريش. يبقى الإجابة هتكون بعد فشل اتفاقية العريش. السؤال رقم 5: طلع المصريون على بعض ملامح الحياة الديمقراطية في أوروبا من خلال مشاركتهم في المجمع العلمي، تأليف كتاب وصف مصر، الدواوين، مقاومة الحملة. الإجابة هتكون الدواوين اللي أنشأها نابليون، وكان الهدف منها تدريب العلماء والأعيان على نظام مجالس الشورى. استنتج السبب. استنتج السبب يعني بما تفسر. السؤال رقم 1: خلو القاهرة من أي قوة للدفاع عنها ضد الحملة الفرنسية يوليو 1798. لأن طبعا كان في معركة إمبابة هزيمة المماليك وفرار كل من مراد بك إلى الصعيد وإبراهيم بك ومعه الوالي العثماني إلى الشام. السؤال رقم 2: كان للحملة الفرنسية أثر إيجابي في اتصال مصر حديثا بحضارتها القديمة، لأن علماء الحملة نجحوا في اكتشاف وفك رموز حجر رشيد، والذي أدى إلى التعرف على التاريخ المصري القديم. قارن بين أسباب توقف التجارة الخارجية لمصر في أواخر القرن ال15 وبعد مجيء الحملة الفرنسية عام 1798 ميلاديا. هي أسباب توقف التجارة الخارجية لمصر في أواخر القرن ال15 كان بسبب اكتشاف طريق رأس الرجاء الصالح 1498 اللي اكتشفه البرتغاليون، فبالتالي تحول طريق التجارة من الشرق إلى الغرب إلى طريق رأس الرجاء الصالح دون المرور بدولة مصر. بعد مجيء الحملة على طول كان السبب في توقف حركة التجارة تحطم الأسطول الفرنسي في معركة أبيقير وحصار الأسطول البريطاني للشواطئ الشمالية لمصر. ما العلاقة بين معركة أبيقير البحرية واتفاقية العريش؟ هقولك نتج عن معركة أبيقير البحرية تحطيم الأسطول الفرنسي وحرمان الحملة من إمدادات فرنسا لها، وبالتالي زادت الأخطار اللي بتحيط بالحملة. لذلك فكر كليبر في الرحيل عن مصر، فعقد اتفاقية العريش 1800. كان من ضمن شروطها خروج الحملة الفرنسية بجنودها إلى فرنسا على نفقة الدولة العثمانية. من الخريطة المقابلة استنتج يشير الرقم 4 إلى منطقة أخفق نابليون في إخضاعها بمصر وهي الصعيد. السؤال رقم 2: يشير الرقم إلى مدينة أعدم نابليون جميع حاميتها. رقم 6 مدينة يافا. السؤال رقم 3: يشير الرقم إلى جزيرة استولى عليها نابليون لمراوغة الأسطول الإنجليزي. رقم 1 هتكون جزيرة مالطا. وبكده نكون خلصنا حل أسئلة التميز، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.